السلام عليكم، صباح الخير. كي صبحتوا لاباس عليكم؟ انا في الكوزينه من الشرجم. داكوغ، شوفوا هاد الشيء اللي خالق الله سبحانه وتعالى. غنعجن مسيمنات. داكوغ، تقريبا كلشي مازال ما فاقش. راكم عرفتوا كيباتوا لنا شويه قصارين لحقاش دابا ما كاين والو. دونك نعجن نسمن. دونك هنا خوتي خديت عبار ديال هادو جوج. هادو ما كنلوحوهمش. هادو ملي كنشري اغيال كنشدهم كنغسلهم مزيان. داكوغ، كنخبعهم. هادو هما العبار ديالي. هاهما عندي منهم بزاف عندي بزاف. هاهما وحدين اخرين. المهم كندير جوج ديال سبيسيال، شفتوهم هاهما. وكندير 3 ديال الفوس هو طحين اللي هو ناعم صافي. وغنغربلهم ضروري باش نغربلوهم. داكوغ، غندير شويه مسمن. داكوغ، نسمن، غندير شويه المسمن. دونك نسمن، غنزيد عليه مليحه. داكوغ، دونك غناخد حبه الملحه. شفتوا؟ un peu de sel et c'est tout. وغادي نخلط بيدي. انا المسمن ديالي ما كندير فيه لا خميره لا والو. داكوغ، كندير فيه لا خميره لا والو. غنعجنو باش نعجنو بالماء بارد. داكوغ، دونك غنعمر الماء. ما تردوش البال الشارج لحقاش انا عاد غادي نوصل الموان. كيف قلت لكم الماء بارد. كناخذ الماء من الروبيني. داكوغ، كندير غير الماء بارد وكنعجن به. وغادي نجمع هاد العجينه. داكوغ، ملي غادي نجمعها بالماء بارد، غير الماء والملحه، غادي نرجع معاكم صافي. نجمعها، ولكن فاش نجمعها خصها تدلك. يلا باش ما نطولش عليكم راه الفيديو طويله بزاف. انا غادي نقطع على ما نجمعها. نزيد هاد الماء ونجمعها. خصها تعجن قاصحه، ما تعجنش جاريه. داكوغ، هانتوما عجنوها قاصحه. ربما كاع ما غنزيد كاع الماء، فهمتوني؟ خصها تعجن غا ديال القصوحيه ماشي غا ديال الجراوه. يلا انا غادي نرجع معكم. Ça s'appelle pétrir la pâte. هادي c'est une pâte. هادي c'est une pâte. هادي هاد الخليط كتسمى une pâte. دونك خاصني نخدمها. je travaille la pâte avec ma main. Donc, et on peut dire aussi c'est pétrir la pâte. D'accord? Donc je suis en train de travailler la pâte. Et là, je vais la ramasser et vous la montrer ونوريها لكم ونخليها ترتاح ونمشي لشغل اخر حتى نبغيها عاد نولي نرجع. يلا شفتوا؟ لا بات دابا مدلوكه مزيان. شفتوا؟ ça s'appelle travailler. Je travaille la pâte pour faire des crêpes. المسمن نقدروا نقولوا ليه لي كريب. صافي دابا انا غادي نجمعها ونغطيها ونخليها مده تقريبا ساعه الماء كاعنا على ما نجمع الكوزينه. لحقاش راكم شفتوا الكوزينه بايته شويه مرهونه. المهم صافي. يلا اتو على je l'ai mise en boule. درت لها بحال اون بول. je l'ai mise en boule. ياك، وغادي نغطيها ونطلق عليها زويف ونخليها. غتقولوا لي سي ترو 1 اور، يعني غتخليها ساعه بزاف سي ترو. لا، غنخليها ساعه لحقاش اصلا هاد الساعه اللي غنخليها هي ما فيها لا خميره لا والو، فيها الماء
فيها الماء والملح، دونك ما غتخمر ما والو. دونك نقدر نخليها حتى تغلاكسا، حتى تتولي لينه باش نسمنها ان شاء الله. دونك ça s'appelle des crêpes ان شاء الله. Maintenant, ici, je suis en train de nettoyer la plaque de cuisse. Donc, un produit qui est dedans. On va nettoyer, كنفزقوها بالليل كندير لها هاد البرودوي. الو شفتوه، كنديروش ليها اشاره والو، المهم كتفزقوها في الليل، كتفزقوهم في الليل باش يطابو وصافي، من بعد كتغسلوهم. دونك كل مرة نعرف العيالات كلهم الصباح ملي كيبداو الشغل حتى كينيطوايي ولا بلا هذا البوطه، يعني مكايناش شي مرأة وسورتو المغربيات حالات لي فام ماروكين سون دي فام كي سون تري اكتيف. دونك je nettoie, c'est le verbe de nettoyer. Je nettoie la plaque de cuisson. هنا شفتو هذه الحقه الصغيره زيدتها لهنايا، انا كننظفها. جو لا نيتوا، vous voyez, je frotte, le verbe frotter, d'accord, je frotte les contours, هذا كيتسموا les contours، الحاشيات les contours، je frotte les contours. Avant de préparer le petit déjeuner, comme je tourne ici, d'abord je dois nettoyer d'abord la plaque de cuisson. Donc il vaut mieux cuire à l'électricité. شويه غاليه مي سي با غاف، حسن ما نبداو نتسناو مول البوطه يجيب البوطه، ومول البوطه راه ما كاينش، خاصك تذهب للسوق باش تجيب البوطات. Vous avez vu? Maintenant c'est propre, نقي، c'est propre نقي، اللي ما تحيدش ليا، c'est propre، d'accord. وهادو فايته قلتهم لكم سي دي تيرموستا، هادو سي دي تيرموستا دو كويسون، شفتو تيرموستا. ولي تيرموستا ديال هادي هما هادو، شفتو كنشعلو هنا، كنقصو من هنا، كنزيدو من هنا، صافي. يلا ا توت على المهم مازال كنظفها. سلام. Vous voyez, انا غسلت الشعري، j'ai lavé tout ça, j'ai nettoyé, j'ai mis de l'ordre, d'accord. j'ai mis de l'ordre، يعني نظمت الكوزينه، نظمتها نتوما كتشوفوا، نظمتها. المسمن ديالي اللي عجنت، لا بات كو جي فيت بوغ المسمن ها هي، شفتو داكوغ. دابا جو في فيغ دي بول. بغيت نقول لكم هادو اللي دايرين فيهم هادشي، شفتو هادو شريتهم ب4 عمر. تخيلوا بان طلبوا الثمن ومع ديال الميكا ماشي ديال الدجاج، خديتهم في الكرو ب6 دراهم مزيان. دابا انا دايره الماء كيطيب باش ان شاء الله نعمرها حتى ونسمن، غنديرو كويرات، داكوغ. دونك ici j'ai lavé، مازال ما كملتش، مازال ليا اون كوكوط مستخدمت فيها البارح دو لا كونفيتور، تالي كانت فيها لا كونفيتور، دونك خصني نغسلهم ان شاء الله. حاشاكم لا بوبيل فيها لي زوردور، فيها الزبل، لي زوردور، فهمتوا شنو هما لي زوردور؟ هو حاشاوجكم الزبل، خصني نخرجها وصافي، داكوغ. يلا دابا غنديرو دي بيتيت بول باش نصاوبو المسمن ديالنا، دي بيتيت بول. J'ai pris un petit bol, c'est un bol. J'ai mis de l'huile végétale de ça dans le bol pour enduire, enduire d'huile pour faire les boules. Pour faire les boules, d'accord. Voilà, on a mis les boules. هما دونك اش كندير انا،
ديما في الطبق كنقطع لا بول هكا، كنقطع لا غروس الكبيره اون دو، من بعد هادي غادي نقطعها حتى هي اون دو، هادي غنقطعها اون دو وهادي اون دو. داكوغ هانتوما شفتو. وعاوتاني كل وحده جو لا بارطاجي اون دو، je vais la partager en deux, celle-là aussi en deux et celle-là aussi en deux. Alors je vais faire les boules et je reviens, d'accord? Je vais les arranger et je reviens. Voilà, j'ai formé des boules, j'ai fait des boules, j'ai formé des boules. Inch'Allah نخدم معكم لو باسي كومبوزي هو الاول، لحقاش رديت البال بان كنخدم به انا بزاف، لحقاش ما عرفتش علاش كنخدم به بزاف. المهم j'ai fait des boules. Combien de boules? 1 2 3 4 درتي 1 2 3 4 5 6 7 et 8 boules. D'accord, je vais les laisser se reposer. غنخليهم يرتاحوا. Je vais laisser se reposer quelques minutes. D'accord. Et j'ai coupé des morceaux de beurre dans l'huile végétale. D'accord, pour les mettre dans la pâte باش نديرهم في la pâte اللي غادي نبغي نخدمها quand je vais la travailler. Vous allez voir ça avec moi. تشوفوا هادشي معايا ان شاء الله. OK. Voilà, c'est de la menthe وزعناه. Je suis allée couper de la menthe. وهنا c'est une plante زوينه كتسخن الذات، ما عرفتش شنو هي، حتى هي قطعتها. je l'ai coupé. D'accord, comme je l'ai coupé, je vais le mettre, je vais le laisser dans de l'eau غنخليه في الماء باش يخرج منه تراب، pour que le sable de la terre, pour qu'il se nettoie. شفتوا؟ يلا غنخليوه شويه، on va le laisser un peu dans de l'eau على ما نبغيو نعمرو اتاي. دابا غندير الخميره هنا، الخميره ديال الخبز، ندير واحد 2 معالق صغار ولا غير معلقه ونص. غنفزكها بالماء، شويه كيكات الماء، نفزكها بشويه الماء ماشي قطش، نفزكها بشويه الماء. شفتوا؟ انا نفزكها بشويه الماء. هذا الحبوب ديال الاتاي طيحوا ليا فيها ماشي مشكل. شفتوا انا فزكتها. داك فزكتها، نقدر نخدم بيديا. وغنجي لهاد الكرات وغادي ندير غير حبه ديال الاتاي، ندوز ليهم كلهم، ندير ليهم هكا. هاد المسمن كيجي هائل، كيجي زوين. يعني كتخدموا لاباط، فو ترافايي لاباط وكتمشيو لشغلكم، يعني حتى الا نسيتوها، ميم سي فو زوبليي لاباط با دو بروبليم، ما غتخسرش. صافي هانتوما كي كيقول المثل ديالنا سوكنا ليها العجينه كلها، سوكنا ليها بهاد الخميره اللي خلطنا بشويه ديال الماء. داكو صافي. ايوا هادشي اللي عطا الله. دابا غنبدا نسمن صافي. المهم هاد لو بور اللي درتو بالزبده، جو سي اون تران دو لو مالاكسي. شفتوه؟ جو لو مالاكسي هي كنخلطو باش يسهل عليا التسمين، بور فاسيليتي لو طرافاي اللي غندير، اللي غادي نسمي. لو طرافاي هو جو في فير دي كريب. داكوغ، دونك تبعينتي عيديا. دونك هانتوما شفتو، بسم الله. Je vais pas vous montrer tout, je vais montrer 2, d'accord. ما غنوريكمش كلشي، غنوريكم سولمون جوج وندوز لحقاش جوج تبارك الله. نتوما عارفين، نتوما كتسناوني انا نوريكم. طلع المغربيات الحداقه هي لا نقاو الحداقه فين يبان قدامهم انا. ايوا هادشي اللي عطا الله. هانتوما زافي فيو. لا اذن ها هي
هاكا نعطيني شويه ديال سبيسيال. ها هو صافي، ها هو شويه ديال سبيسيال. انا كنسمنو بسبيسيال، وسبيسيال ما كندير فيه لا خميره لا والو. ديك الخميره اللي نتوما شفتو صافي شويه ماشي بزاف ديال سبيسيال. فوالا ندهن يديا سبيسيال. وها هي المسمنه الاولى. سا سي لا بروميير كريب. داكور اون باس على دوزيام. دوزو الثانيه نديرو لها هكا صافي. وهنا غنديرها. جو في فيغ لا دوزيام كريب. سا سي لا دوزيام الثانيه. كي شفتوا العجينه لا بات صاوبناها باش لا فارين لو سيل اي لو سي تو لا زائد. شو كي دايره كتمشي معايا. انا كندير وهي كتمشي معايا. شفتوها هذه ديك الحبه ديال اتاي مبغاتش تبعد مني. وزافي فيو هاي تقريبا ما تقطعاتش، مشات ليا مع يديا. جو مي ان بو دو بور وندير الزبده ديال الماكله. علاش؟ باسكو نفضل ندير الزبده ديال الماكله وندهن المسمنات ديالي بلا كونفيتور بيو اللي كنصاوب ديال كرموس. فهمتوني؟ او ندهنهم شويه ديال العسل، ولكن فين هو العسل الحر ما كاينش. خويا عندو شويه ودابا نخول ليه شويه باش نصاوبوه. Ça y est, vous avez vu? Donc maintenant je vais terminer. غنكمل الشغل بلا ما نوريكم. هانتو انا بديت الطياب. شفتو كيفاش كيتنفخ. شفتو كيفاش كيتنفخ. هانتو معاه سمنا واسخ. انا راح نحطو لكم. شفتو كنقرصهم صغار. هذا خويا هو اللي كيهضر الحاج. خلينا الحاج حنا خدامين. كنسمنهم. درت مسمنات ودرت هادو الملويات. داكوغ. شفتو هانتوما والله استغفر الله العظيم. هانتوما شوف هذا واش ما كيتنفخش. سباتول ديال عطاني هكا سباتول ديالاش طلقني جاني سخون. واش غنديرو كيليميني جاني سخون. شفتو كنوريك شويه هنا لي بور عقلوا هذا سو سون دي بور. الحاشيه تسمى لو بور. J'appuie. هو اتي عمرناه كيتشحر. عمرناه في بوطه اخرى. شفتو اي فوالا. كيتنفخ. ثقوا بيا كيجي هائل وما كيصدعكمش. كتاخذوا الوقت باش تغسلوا معانكم، باش تردوا المعينات لبلايصهم، باش تعمروا اتاي، باش صافي اتاي موجود. صافي دابا نبداو نسمنوا باش نحطوا. حطيتي كلشي اللي خاص. بغيتو حطوه ماشي مشكل. اي صافي هانتوما شفتوه. هادي غير المسمنه الاولى. دابا غادي تسخن المقله وغادي تشوفوا غادي يولي هادشي طيار عندي. انا نطيب لكم هادي ونطيب وحده اخرى. نقول لكم فطورنا فطوركم بصحتنا وبصحتكم. هانتوما شفتوا درت غير شويه ديال الطحين. شوف واش خرج ليا 4 المسمنات و4 ديال المليويات. صافي ما كنبغيش ديك الماكله ديال الثلاجه. جو نيم با غاردي لا نوريتور دون لو ريفريجيراتور. كنبغيش نخلي الماكله في الثلاجه. D'accord? Donc ça s'appelle un petit déjeuner. Ça s'appelle هذاك السويت لحم. Ça s'appelle un petit déjeuner. الفطور باللغة الفرنسية le petit déjeuner. Donc أنا شاركت معكم le petit déjeuner ديالي. شفتوه فوالا. دونك إن شاء الله
غتكون القرايه وغتكون اليوميات اللي هو الفطور الغداء. الا درت الكوتي تعشيت هي اون جينيرال كنتعشى غير دانون وحليب. المهم اللي درناه هانتوما معانا. دونك بروفيتي عقلوا على لي مو دو فوكابولير. داكور. زي هذه زي لا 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 ديرش ليا زي. شدي لي هكا عافاك لا فيديو. شدي لي التليفون. هانتوما دابا هذه هي الملويه قرصتها ياك. انا جايه لهنا خذيها. هاي يلا صافي سيري دير داكشي اللي مازال خاص. Vous voyez, شفتوا vous voyez ça c'est le verbe voir. هانتوما شوفوا كي دايره غتجي خامره ومورقه المهم هادشي تقدروا ديروه بالكوتي راه غير شويه ديال الطحين يدير لكم ما شاء الله. شفتوها كي دايره ديريهم اختي اتاي باش يدوز هانتي. شفتو لا صافي فيه كله السكر. صافي كيسولوني واش درت في براد السكر. راه حقاش انا كنشرب اتاي مسوس، ولكن دابا حنا مع الناس ما نقدرش ندير لهم حاجه مسوسه. وزافي فيو شوف دابا علاش كنقلب لحقاش لا بلاك ديال الضو لا بلاك دو كويسون اي تري شود مانتونون سخونه بزاف. شفتو انت عاد قلبتوها انتما شفتو. j'appuie sur les bords هذه ملويه و j'appuie sur le milieu الوسط le milieu شنو هو سميتو le milieu داكور. شوفي جات والله العظيم الا جات واعره. ديروا باش تعرفوه راه واعر. شوفوا عمركم شفتوا السمنه كتنفخ هانتوما شفتوها. ديروا ديما هكا. دابا نوريكم بزاف ديال لي زاستوس هما شوفوها من فوق. شوفوا كيف جات من فوق. فوالا وهذا الشيء اللي عطانا له السوق. المهم راكم شفتوا مسمنه وملويه وبصحتنا وبصحتكم الفطور. تشاو الله يعاونكم. سيتي لو بوتي ديجوني دو زهور. باي باي. موجود فطورنا موجود. شفتو صافي ها فطورنا موجود. ها المسمنات ها حليوات الكوك. الحاج خويا كيحماق على داك الشيء. ايوا ها مسمنات لا كونفيتور اللي قلت لكم درت وبريريت ديال اتاي وهادشي اللي كاين والفريميج. ايوا هادشي اللي كاين. يلا بصحتكم بصحتنا. صباحكم مبروك. السلام عليكم.